هذاك البخيل جاء رمضان، قالوا الرسول في الحديث قالوا كان اجود الناس، يدو ماهيش ليه. قالوا وقتاش يزيد يبان باللي اجود الناس؟ قالوا كان اجود الناس بالخير. هذا الحديث، اجود الناس بالخير. قال وكان اجود ما يكون اذا جاء رمضان. يطلق شوية. قال لك عندهم مشروع تاع الاطعام، يعطي لهم. عندك كي ينقص ما يبان، انت عندك الملايير، واش هي 5 ملايين؟ وبالمقابل في الحرام تمد 20 مليون. وكاين ناس يروحوا للبيوت تاع الليلية هذيك الملاهي، يبرحوا ب 200 مليون. وهي تشطح هذيك الفاسقه ترقص، والخمر يدار، والغناء تاع الراي، ويجبد هكذاك يجبدهم مربوطين ويزربحهم 200 مليون، 400 مليون، 500 مليون في ليلة. واني اعي ما اقول. سينفقونها ثم تكون عليهم حسرة يوم القيامة. ضروب ضروب، ورقة بورقة، حسرة عليهم يوم القيامة. البخل يبخلون على أنفسهم وسيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات. مد نصيحة الفقراء واصحاب الراتب اللي قليل وكذا، اللي ميت شهرية يدير 30,000 كل نهار يخرج 1000 فرنك، واللي شوية حاله كذا كل نهار يخرج 10,000 باش ما تفوتوش صدقة رمضان. قبل قليل نقرأ قالوا وصدقة رمضان ليست كباقي الصدقات في أيام السنة، باش ما تفوتش. واللي بخير عليه كل يوم 100,000، واللي كل نهار مليون، 30 مليون. انت عندك 10 ملاير، 30 مليون في 10 ملاير، واش ما يفوتكش يوم من غير الصدقة. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض.